هنا بدينا معكم في التحضيرات ديال الشباكيه، مراحل ديال الشباكيه كثيره، فالفيديو غادي يكون مقسم على عده مراحل، فيه الجزء الاول والثاني ويمكن يكون فيه الثالث. اليوم الجزء الاول عندنا تجهيز ديال العسل ديال الشباكيه. كيف كتشوفوه غادي نجهزوه وغادي نجمعوا جميع المراحل ديالو حتى نجهزوا العسل ديالنا اللي غنديروا به الشباكيه. كنتمنى الفيديو هذا يلقاكم نتوما في احسن الاحوال، وكنتمنى انكم تدعموني بالاشتراك وبالاعجاب وبتفعيل الجرس وبنشر الفيديو. احبابي انا مازال محتاجه لكم ومازال معتمدة على الله ثم عليكم باش ترفعوا لي الفيديو، باش تدعموني في القناة، باش توصلوني ل10,000، باش تكون عندي مشاهدات. الله يجازيكم بخير. نبداو الفيديو بسم الله.